اهلا بيكم، ازيكم يا اخواتي؟ معاكم محمد. معلش اخرت عليكم الفيديو ده، المفروض كان نزل من بدري بس ظروف بقى الدراسة، يعني الدنيا ملخبطة شوية. بس صدقني في الشتاء همتعكم شوية فيديوهات حلوة قوي. بس تشترك في القناة، تفعل زر الجرس، تعمل اي حاجة يعني كده. تمام. جروب التليجرام هتلاقيه في الوصف، الساوند اللي انا هعدل عليه او هستخدمه النهاردة في الشرح هتلاقيه موجود. تمام، يلا بينا كده. نقول هنعمل ايه؟ يلا بينا. دلوقتي انت شايف البرنامج قدامك، برنامج دي جي اهو قدامك. هنا بختار الساوند، تمام زي ما انت شايف كده، او هنا بختار الساوند بس في تهنيجة بسيطة يعني. تمام، ما علينا. الساوند زي ما انت شايف. يعني التطبيق زي ما انت شايف قصدي. تمام، هنا التسجيل هدوس هنا ار اي سي دي للتسجيل اهو، اللي هي ريكورد يعني بمعنى صح. ستارت نيو ايديو ريكوردنج، بدوس عليها كده. وزي ما انت شايف البرنامج بدأ يسجل معانا. تمام. دلوقتي انا بسجل اصلا عشان ابقى لك في المونتاج، لكن انت مش بتسجل غير لما بتستخدم الصوت العادي، يعني لما بتيجي تعدل الصوت بتسجل. تمام. تمام، تعالى بينا بقى نتكلم على الافكتات اللي موجوده سريعا عشان انا هشرح لك كل تفصيله والفيديو هيطول عليك. مبدئيا هدوس على واحد كده، ده الصوت اللي قدامي، الساوند اللي قدامي. هنا دي الفلاتر اللي انا هستخدمها. تمام. هنا الفلاتر، اللعب في الفلاتر هنا صدقني بيأثر في الصوت جامد. تعالى نشوف هنعمل ايه. هشغل الساوند وانت خلي بالك من الافكتات، لان انا هبدأ اشرح لك كل واحدة على طول يعني عشان الخص معاك وقت الفيديو. ياللي جت معاك بسيك هكسرك واقل بيك فويا بابا لو نسيت اوعى تنسى انا مين. مهما تكتر الورود تفضل الوسود وصول منكم مش شايف ردود اتخرجتوا يا شفافين يا صوت افضل البكات تنسى انا مين. مهما تكتر الورود منكم مش دلوقتي انا جربت لك الفلاتر كلها وفضلت ما اتكلمتش خالص، تمام، عشان اجرب لك الفلاتر كلها عشان تعرف بس تأثيرها بسيطة. دي مش مهمة عندي قوي، بس لها تركات بسيطة كده هنبقى نقولها في فيديو تاني، الفيديو التركات اللي انا هنزله قريب. تمام. تعال ندخل الصوت او نسرع الصوت او نلعب في اللحن بتاعه، يلا بينا. ياللي جت معاك بسيك هكسرك واقل بيك فويا بابا لو نسيت اوعى تنسى انا مين. مهما تكتر الورود تفضل الوسط. تمام كده. دلوقتي انت شفت ان انا سرعت وبطأت الايه الكلام او الصوت. طب تعالى نبطئ اللحن ذات نفسه. تمام، غريبة دي، او الزرار ده في زرار كده حلو كده هتعرفه معايا دلوقتي. تعالى نجرب كده، بص كده، شغل الصوت. مهما تكتر الورود تفضل الوسط والصوت منكم مش شايف زي ما انت شفت دلوقتي انا بطأت اللحن بس، لكن الكلمات او الصوت ما تخنتوش. تمام كده، خلصنا اول جزئية. تمام، يلا بينا ندخل على الجزئية التانية. ندخل على الاف اكس دي اللي هي الافكتات بقى اللي موجودة، وافكتات بسيطة يعني حلوة هتعجبك. عندك افكت ليشو بيعمل صدى في الصوت، بحيث ان انت عايز بقى تبين ان الصوت مثلا ان انت في مكان في شقة فاضية، اللي هو عامل زي قاعة كبيرة كده يعني. هو دي ابسط امثلة بعرف اشرحها لك منها يعني. تمام، عندك جيت بيقطع في الصوت، عندك فلينجر بيعمل اللي هو الصوت ده. منكم مش شايف تفضل الوسط والصوت. هو ده اللي هو الصوت اللي نازل ده. تمام. تمام. الايشو نفس الكلام، الايشو تبع الصدى وده معروف واي حد عارفه، لكن الجيت اهو هجرب لك الافكتات كلها. تفضل الوسط والصوت منكم مش شايف. طبعا البكرة اللي او يعني التايمر ده اللي هو اللي موجود جنب كل افكت ده اللي هو بتظبط قوة الافكت، ودي طبعا لما تحترف البرنامج قوي هتعرف تستخدمها ازاي. تمام. تمام. دخلت على الافكت، في حاجة اسمها انستانت او فوق، ندوس عليها، هي نفس الافكتات بس ملهاش ظبط يعني مش بتتظبط. يعني مثلا هو هوريك. خلاص
تمام. دي عبارة عن الإفكتات. في حاجة اسمها في اف اكس باد، ودي مش بفضل إنك تستخدمها قوي، لأن هي ممكن لو أنت مثلا لفيت صباعك غلط كده، لأن هي لعبة إن أنا بلف صباعي بس. تمام، بلف صباعي هنا، فأنت لو لفيت صباعك كده نزلت تحت سنة رفعت السنة، الإفكت ممكن يبوظ معاك حاجة في الأغنية، ودي محمد مش بيفضلها. تمام، تعال ندخل على دي بقى حاجة بسيطة كده وملهاش استخدام قوي يعني معانا. زي ما انت شايف كده ملهاش استخدام قوي. كل الموضوع ان هو لو عايز اكرر حتة في الصوت، ودي يعني ملهاش استخدام قوي، لان هي مش يعني ملهاش لازمة يعني، فاهم؟ ما بفضلش ان انت تستخدمها. تعال ندخل عند النقطة دي كده. تمام، دي لو انا عايز احدد اكتر من مقطع في الاغنية. يعني مثلا دوست هنا عايز احدد الحتة دي، واقوم دايس على حرف الايه ده مثلا. طب عايز احدد الحتة دي، ادوس على الحرف ده. تمام، ودي بفضل انك تستخدمها اكتر في الريمكسات. طب عايز تشيلها، في قلم فوق اهو، شيل كده، شيل كده. تمام، وهنا ده نفس الكلام، حاجة تبع التكرار وكده، مش مهم وملوش استخدام. تمام، وهنا دي اللي انا شرحتها لك. تمام، تحت تبع التبطيء او التسريع، فاهم؟ يعني تحت تبع التبطيء او التسريع، لو انا بص كده اول ما بغير من فوق هنا كده، بص تحت هتلاقي ان بيتغير معاك تحت. تمام، تمام. طبعا هنا الواجهة التانية لما انا بضيف ساوند هنا بيبان، يعني ولنفترض ان انا احط اي ساوند كده مثلا، او بيحمل كده. تمام، الساوند قدامك باين اهو، اسطوانة الساوند باينة، وبتعمل نفس الافكتات اللي انا عرفتها لك. والموضوع بسيط. عايز اعرفك بس على حتة تحت كده. تحت دي لو انا عايز ابدأ الاغنية من ان اعلي الصوت واوطي. تمام، فانا مثلا عايز ابدأها كده اهو، ادوس من هنا. ويا بابا لو نسيت اوعى تنسانا. تمام، بتمشي عكس التاني. ولما اجي ادخل على البوابة اتنين برضو نفس الكلام، عشان الساوند يشتغل معاك كده، هو هيشتغل على حاجة. معلش بقى عندي برد وكده. تمام، لكن لو انا شغلته الناحية دي، مش هيقرا معاك اصلا الصوت. تمام، تمام. في حاجة أخيرة بس عايز أعرفك عليها، بسيطة جدا. هتدخل على ميكس. تمام، التلات زراير اللي فوق أو الحاجات اللي فوق دي المفروض تقريبا إن أنت لما بتقص حاجة، ودي معظمنا بيستسهل ومش بيستخدمها، ممكن أقص أي حاجة من على أي برامج تبع برامج المونتاج وأحوله ل MP3 وأحطه على البرنامج. يعني الموضوع بسيط، لكن أنا حاسه شلل شوية. هنا زي ما أنت شايف كده قايم نفس هي هنا نفس الفلاتر اللي أنا وريتها لك في الأول، بس بشكل أفضل يعني وكده. هنا بقى يا معلم، هنا الإفكتات اللي أنت بتضيفها على الأغنية. انا قلت لك في افكتات انت بتأثر بيها على الاغنية، لكن دي بتضيف على الاغنية. يعني مثلا كده كده، دي حاجات متاحة، البرنامج متاح يعني عاملها اتاحة للمستخدمين بتاعته عشان يضيف حتة في الاغنية. طبعا بتقدر تغير من هنا على الشكل بقى. انت بقى تدخل وتجرب كل واحدة تجرب كل واحدة. يعني مثلا هنا لو انا دخلت هتلاقي مختلف الايه، اللحن. تمام، زي ما انت شايف كده مختلف بقى. بجرب بقى واحد كده، هو متاح ليك 3 بس. تمام، ما علينا. الزرار اللي جنب اللي هو التشغيل ده او حاجة الازرق يعني، ده هتدوس على المربعات دي. دي نفس الكلام، افكتات برضو اهي. دي افكتات. تمام، عايز تسجل بتعمل افكت مع الاغنية. يعني مثلا نفترض الاغنية ماشية على الريتم ده كده. تمام، بدوس انا اسجل. تمام، وبدوس كذا مرة اهو. تمام، كده هتلاقيه هو اشتغل لوحده تلقائي مع الأغنية. تمام، وده يعني ده تقريبا اه ده تقريبا انا ذات نفسي معرفش اصلا هو ده بيستخدم في ايه، لان انا ما جربتوش او ملوش استخدام. بس كده يبقى انت لميت جميع يعني اي حاجه في البرنامج. تمام، البرنامج اللي معايا نسخه متهكره بلاكي باتشر. اكتب على اليوتيوب تهكير اي برنامج بلاكي باتشر، وهتلاقي الموضوع سهل وبسيط وتعرف تهكرها. تمام، انا مش عايز انزل طريقه التهكير عشان يعني شايف ان هي موجوده ومتاحه، لكن الدي جي موجود برضو شرحه متاح، بس مش بالتفصيل، ومش اي حد هيكون عارف الافكتات اللي فيه. استنوا فيديو التريكات، لان انا كده قفلت شرح 3 برامج
اللي انا بستخدمهم في تعديل الصوت. يمكن طولت عليك بس الفيديو